وين يابا؟ متت مختنقه، اريد اطلع، اريد اطلع، ما اعرف شو اسوي. ماكو غير حل واحد، اسوي روحي مريضه انا ودي يطلعني واحد. شكرا يا عبد. Come on, baby, tell me. Fires in their eyes and their words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do it. You can. يا الله. اخ عمود ابو احمد، جيت ابو احمد. خيرك ام احمد؟ ها ام احمد خيرك؟ ابو احمد مريضه، مريضه عمود. اوه مريضه، عندك العافية ان شاء الله. يراد لي فشي لازم يسوي لي زين، تغيير جو، تغيير جو. تغيير جو؟ لا اصلا عندي حل مضبوط ومرتب. ها؟ طلعه؟ لا لا يا طلعه، اصلا عندي دفتر هنا فيه ايات، راح اقرا لك قران وتصيرين مثل الورد. ها؟ قران؟ ايه اقرا لي قران، قران. ايات خاصة بهيك مرض. إيه. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنكحوا ما طاب من النساء مثنى وثلاث ورباع. شنو؟ معلم، احنا منك نتعلم، انت معلم، احنا منك نتعلم. ام احمد هاي وين مو مريضه؟ الله ما قعدت مسعين بالدراسة مالتي. وين تعالي جيب المسحة بالحمام، تعال. ايه جاي جاي شوف. نفس ما اريد. اوكي ما اتنفس، طب انت وكتله واطلع عشان هالشيء، فهمتي؟ يلا.